الفقر كيزيد والجيب خاوي، والشاب حاير فين نمشي، شكون غادي يداوي؟ قرا سنين، شد دبلوم وباقي كيسنا. كل باب طرق وقالوا ليه رجع غدا. الكرا طالع والماكلة غالات والخدمة قليلة والأحلام ماتت. أم كتسنى ولدها يرجع بالخبزة، وهو كيدور في الزنقة حاير فهاد الهزة. واللي فوق يتفرج من بعيد كيقول كل شي بخير، والواقع ماشي جديد. هو عايش مرتاح والمسكين كيتقاتل. واحد كيزيد في الرصيد، واحد غير كيسول واش غدا غادي ناكل. فين غادي؟ نقولوا لي فين؟ الشعب صبر ولكن تصبر عنده حدين. واحد كيتنعم، واحد عايش بالحرمان، واحد كيبني مستقبله، واحد ضايع بلا عنوان. فين غادي؟ شكون يسمع الصوت؟ شباب بلا خدمة واحلامها تموت. ما بغيناش المستحيل، بغينا غير الانصاف. بغينا بلاد يكون فيها الانسان ماشي غير رقم في الصف. شفنا اللي كيتعب وما كيلقاش حقه، وشفنا اللي كيجري غير باش يسد رمقه. الاب كيكذب على ولده ويقول غدا احسن، وهو عارف في داخله ان الحال ما تحسن. شاب باغي يخدم ما باغيش صدقه، باغي يعيش بكرامه ماشي يبقى في الزنقه. باغي فرصه، باب محلول، طريق واضح، ماشي كل مره يقولوا له السيفت وغادي نعيطوا ليك. المسؤول خاصو يسمع صوت المواطن، ماشي غير وقت الانتخابات يولي قريب وحاضر. احنا ماشي ارقام، احنا ناس عندنا احلام، واللي بغى يبني البلاد يبدا بالانسان. فين غادي؟ قولوا لي فين؟ الشعب صبر ولكن تصبر عنده حدين. واحد كيتنعم، واحد عايش بالحرمان، واحد كيبني مستقبله، واحد ضايع بلا عنوان. فين غادي؟ فين غادي؟ قولوا لي فين غادي؟ يا الدنيا علاش هذا الفرق؟ واحد فرحان وواحد قلبه محروق، واحد عنده كل شي وواحد ما عنده والو. والفقير كيبقى ساكت كيقول الله يعاونو. ولكن ما غاديش نبقاو غير نشكيو، خاصنا نفيقو، نتعلمو ونبقاو نبنيو. حنا جيل ماشي باغي يعيش مكسور، باغي يخدم، يبدع ويصنع النور. ماشي الحقد هو الحل وماشي السب هو الطريقة. كلمة الحرة تقدر تبدل ألف فريق. إلا كان الحق ضايع نخليو الصوت حاضر، والبلاد كتصح من اللي المواطن والمسؤول يكونوا متعاونين. هاد الأغنية ماشي ضد شخص، هاد الأغنية مع الإنسان، مع الشاب اللي كيقلب على خدمة، مع الأب اللي كيكافح، مع الأم اللي كتسنى، ومع كل واحد باغي يعيش بكرامة. فين غادي؟ ما بغيناش القمر، بغينا غير حياة فيها العدل والكرامة. غادي.